فتعالوا كده ندوق بسم الله. اول حاجه الفسيخ المخلي، بصراحه ناعم قوي وعامل زي الزبده وطعمه فسيخ عادي، بس مش عارفه ليه لونه مش مريحني. تعالوا نعصر عليه ليمونه كده. طبعا انا محضره طبق الليمون والبصل الاخضر والبصل كل الانواع. تعالوا نعصر عليه كده حته ليمونه وندوقه تاني. طبعا انا ما يعني كان نفسي، كان بودي ان انا اكل بالمعلقه زيه بس دي حاجه مستحيله بالنسبه لي يعني. انا اصلا ماليش تقول على الفسيخ قوي. بالليمون طعمه اتحسن شويه، بس هو الصراحه طعمه حلو مش وحش. تعالوا نشوف الرنجه. ده نص رنجه مخليه ب 207 زائد الخلي اللي هو 10 جنيه، لان ما كانش عنده رنجه مخليه جاهزه، فكلها على بعض كلفت حوالي 217. تعالوا بقى نتكلم بقى في الرنجه كده. ايوه هي رنجه تقريبا عشان لسه خليها طازه، ف